if the weather were nice tomorrow we would go on a trip. قلنا we would go on a trip. لاحظ أنا عبرت لك عن هذا الكلام، حطيت لك إكس. الوذر ما في نايس وبالتالي ما في رحلة. إذا if to لاحظت استحالة حدوث شيء في المستقبل tomorrow أو حتى في الحاضر ممكن يكون today. لاحظتوا بين الصورتين الآن إذا ذكرت الصورة الأولى ما كان عليها إكس وبالتالي احتمال حدوث الجو يكون جيد وبالتالي احتمال حدوث الرحلة. لكن في if to إذا استخدمت if to معناته مستحالة أن يكون الجو جميل وبالتالي استحالة أن نذهب رحلة. حطنا لك عليهم إكس. هذا بالنسبة لاستخدام if to الأول. إذن استخدام if to الأول عندما أعبر عن شيء مستحيل أو معاكس للواقع في الحاضر أو المستقبل بستخدم if to. بعبر عن شيء مستحيل حدوثه في الحاضر أو المستقبل بستخدم if to. وإلها أيضا if to استخدام ثاني خلينا نشوف. When you give advice use if to. If I were you I would buy that car. أحيانا أنت بتقول للشخص أنا لو كنت مكانك بشتري هذه السيارة. كيف بتعبر عنها؟ لو كنت مكانك بتقول if I were you. if I were مش if I was. إذا لو سمعت هاي الجملة من أحدهم if I were you I would buy that car على طول تفهم إنه بقدم لك نصيحة. إذا when you give advice you use if to. If I were you I would buy that car. لاحظ في if clause عندنا were ولاحظ في المين clause عندنا would وverb 1. إذا هذا الاستخدام الثاني ل if to عندما تقدم نصيحة. If I were you I would study physics. لو كنت مكانك بدرس فيزياء. If I were you I would study physics. أيضا مع I استخدم were وعندنا في المين clause would plus verb 1. الآن خلينا نشوف التمرين، نشوف كيف نعمل بالنسبة للإف كلوزز. أنا عامل لك طبعا في التمرين هذا يعني جمل بتعالج وبتغطي F1 و F2. الجملة الأولى if I have enough money I will ولا I would buy a house. طبعا الطلاب بهمهم هذا النوع من الجمل، بهمهم كثير هذا النوع من الجمل، لأنه إيش بعمل بالاختبار؟ بعطيك الجزء، يعني يا بعطيك الفعل في الإف كلوز بطلب منك الفعل في المين كلوز، أو العكس أحيانا بعطيك الفعل في المين كلوز بطلب منك الفعل في الإف كلوز. لاحظ if I have verb 1 إذا لازم أخذ طبعا will وليس would. هذه F1 هاي F1. I will buy a house. If I had لاحظ أنا عملت لك الجملة الثانية نفسها بس غيرت لك الآن الفعل. If I had طبعا أفكر على طول بإيش؟ would لأنه هاي F2. بعود أعيد have present أعطاني will. had past أعطاني would. طيب if سامي has enough money، طيب has هاي بنعتبرها present لأنه سامي وهي وشي بأخذوا has ما بأخذوا have. إذا بعملها معاملة البريزنت وبالتالي بأخذ will. he will buy a house. طيب if I لاحظ الآن أعطاك الفعل في المين كلوز would وطلب منك الفعل في الإف كلوز. would أعطاك would، طبعا would بتخليني أفتش على where. قلنا was ممنوع استخدامها في F2، ممنوع منعا باتا، وبالتالي لازم أخذ where. If I were rich I would help the poor.
if the weather is، لاحظ is present، إذا if the weather is rainy tomorrow we won't ولا we wouldn't go to the zoo. طبعا we won't. won't اللي معناها will not، لأنه مع ال present بأخذ will not أو won't. أحمد will get angry. will هي أعطاني الآن will get. if you tell ولا told، طبعا will get تعطيني ال present simple present اللي هو tell. لو قال أحمد would get angry بأخذ told. كمل التمرين. if you didn't study hard، لاحظ أن هنا النفي بتاع ال if you didn't، طبعا didn't معناها if to، إذا لازم أخذ wouldn't. لو كان عندي don't أو doesn't بأخذ will not، لكن عندي didn't بأخذ would not. if جمال doesn't study hard، لاحظ doesn't إذا لازم أخذ can't أو won't. هذا قلنا ممكن نستخدم موديل آخر بدل will اللي هو كان. لو كان عندي didn't بأخذ couldn't. maybe I will fly to London tomorrow. maybe I will fly. لاحظ الآن أنا الجمل السابقة بتعالج الفورم يعني الشكل. الجمل 9 و10 بتعالج الاستعمال. maybe I will fly to London tomorrow. احتمال maybe هذه معناها محتمل. احتمال إني أسافر بالطائرة إلى لندن غدا. إذا في احتمال قلنا على طول استخدم F1. طب إيش F1؟ F1 اللي هي simple present. if I fly to London I will. إذا أخذ fly وأخذ will. طب وين مفتاح الحل؟ مفتاح الحل هنا maybe. maybe هاي مفتاح الحل لأنه هذا احتمال. I won't have enough money tomorrow. معناته هذا بحكي انه مستحيل يكون معاه، سوف لن يكون معاه فلوس غدا. طيب سوف لن يكون معناته بيحكي عن استحالة وجود فلوس معاه غدا. اذا استحالة شيء بنعبر عنه ب F2. طب F2 كيف بعبر عنها؟ if I had F2 enough money I would. بعود أعيد هاي 9 نمبر 9 maybe احتمال يكون عندي فلوس، عفوا احتمال اني اسافر للندن. اذا احتمال باخذ F1 و F1 simple present هنا، وطبعا will هنا. I won't have enough money tomorrow من اولها قال لك انه مش راح يكون معاه فلوس. if I had، إذا لو عبر عنها ب F2 if I had enough money I would buy a bicycle. طبعا هذا حل التمرين الجزء الثاني من التمرين. ومحتويات الدرس، نعود لمحتويات الدرس العاشر. إذا الدرس العاشر كانت محتوياته اللي هو if condition type 1 و if condition type 2، وزي ما شفتوا غطينا الفورم الشكل، كيف نعرف من الفعل انه هذا F1 او F2، وكيف نستخدم او متى نستخدم F1 عندما يوجد احتمال لحدوث هذا الفعل، وفي الحاضر طبعا او المستقبل، واستخدام F2 عند استحالة حدوث هذا الشيء في الحاضر أو المستقبل. بهذا أعزائي المشاهدين أحبائي الطلبة نأتي إلى نهاية الدرس العاشر. أرجو أن تكون وضحت أمور F1 و F2، وإلى اللقاء في الدرس 11 لنوضح أمور F3. وهذا خالد الخطيب يحييكم.